بقول لك يا كراس، هو مش المفروض النهارده اول يوم امتحانات عندك؟ يا نهار اسود، ده انا لسه اخد بالي دلوقتي ان انا عندي اول يوم امتحانات النهارده. طب بقول لك يا بابا، انا هروح المدرسه بسرعه عشان انا متاخر اساسا. يا نهار اسود، ده الولد ناس ان هو عنده امتحان النهارده. طب ده كده هيروح يحل ايه؟ ده كده هيسقط. انت لا يا كراس، انت مش عارف ان النهارده اول يوم في امتحانات نص السنه؟ ايه اللي جايبك متاخر كده؟ معلش يا مستر، اصلك نسيت ان كان عندي امتحان. قصدي يا مستر، انا مش جاي متاخر قوي اهو، ما احنا واقفين في الطرقه، ما دخلناش في الفصل اللي هنمتحن فيه لسه. طب ماشي، مش مهم. يلا بقى تعالوا ورايا عشان اوريكم الفصل اللي هتمتحنوا فيه. استنى يا زميلي، قبل ما نروح الفصل انا هغش منك كل حاجه، ماشي؟ ها، تغش من مين يا زميلي؟ ده انا اللي عايز حد يغششني يا زميلي. طب وبعدين يا زميلي، احنا كده هنغش من مين؟ ده انا يا زميلي اساسا جاي الامتحان وما كنتش عارف ان انا عندي امتحان. لا لا يا زميلي، ما تقلقش من الحته دي، اخوك معاه برشام محدش يقدر يقفشه. انت يلا، انت وهو، انتوا قاعدين بتعملوا ايه عندكم؟ تعالوا الفصل اهو. يلا يا زميلي عشان المستر بينادي علينا. A few moments later. ايه رايك بقى يا زميلي؟ مش قلت لك برشام محدش بيقفشه اهو؟ احنا رحنا امتحاننا وخلصنا الامتحان من غير ما المستر ياخد باله حتى. انا مش عارف يا زميلي حياتي هتبقى عامله ازاي من غير ما يبقى عندي صاحب سرسجي زيك كده. اي خدمه يا زميلي. انا مش عارف يا زميلي اشكرك ازاي على الخدمه الكبيره اللي انت عملتها لي دي، يعني من غيرك كنت هسقط يا زميلي. بقول لك يا زميلي، انت هتبقى يعني هتغششني كده في كل الامتحانات اللي جايه؟ بص يا زميلي، على حسب، ممكن نتقفش يا زميلي، ولو اتقفشنا انت عارف بقى المستر ده هيعمل فينا ايه؟ سيعملنا لحمه مفرومه يا زميلي، انت عارف. طب ماشي يا زميلي، انا اروح دلوقتي، سلام. برضو الواحد لازم يعمل اللي عليه في الامتحانات. مش بالناس بتقول لك اعمل اللي عليك. انا عملت اللي عليا، خدت برشامتين ثلاثه معايا. يعني انا ممكن ما كنتش عملت اللي عليا وما خدتش البرشام ده كله، كنت هسقط. شوف ازاي بقى، انا لازم اشغل دماغي. ها يلا طمني، عملت ايه في الامتحان؟ شكلك مبسوط، باين عليك عرفت تحل. عيب عليك يا بابا اللي انت بتقوله ده، انا قفلت الامتحان كله. ده على اساس ان شكلك الصبح شكل واحد يقفل امتحان؟ ده انت اساسا الناس ان عندك امتحان. بقول لك يا ابو كراس، ابنك كان لسه ممتحن النهارده امتحان عربي، والطلاب كلها كانت بتمتحن. ويعني حاجه غريبه حصلت، ان بعد ما احنا وبنصحح في الامتحانات لقينا ان الطلاب كلها مش كاتبه اساميها على الامتحان، فقررنا ان احنا هنعيد الامتحان تاني. انا قلت اقول لك بس عشان تجيب ابنك يمتحن تاني بكره. ماشي، سلام. ايه يا بابا، انت كنت بتكلم مين في التليفون؟ بقول لك يالا، انت مش قلت انك قفلت الامتحان كله؟ اكيد قفلت الامتحان كله. ليه؟ طب بقى مش هتزعل من الكلام اللي هقوله لك دلوقتي؟ المستر لسه متصل بيقول ان الطلاب كلها نسيت تكتب اساميها على الامتحانات، واكيد انت نسيت برضو. فالمستر قرر ان هو يعيد الامتحان تاني بكره. فانت بقى مش هيهمك الحوار ده عشان انت كده كده هتقفله تاني بكره، صح؟ انا ما عملتش حسابي على كده. لا، من الواضح انك انت قفلت الامتحان بجد، عشان كده زعلان.